مذا سمعت أخبار مرضك وأنصت كلامك ولذذتك، ورأيتك ترتدي نظارة تخفي بها انتفاخا بعينيك. علمت بك خطب وحلة أجهدت جسمك وأرقتك، قد شحب وجهك واصفر ورقرق دمع من مقلتيك، ودر يفيض على الخدين أغرق وجهك ووجنتيك، ودر محبيك وإن دعوا لك الشفاء مذ وعوا سقمك، ودر أحبتك ودر خلانك، ودر الأقران ودر أحبتك. يقولون ربي نحن عبادك، اشف سقيمنا يا ربي شفاؤك. يا ربي أنزل من السماء رحمة تبري جسده العليل بدوائك، تزيل عنه مرضه الخبيث وتعيده لنا سالما بعزتك. ألا يا علاء اصبر لنكبتك، فإن الصبر لمفتاح فرجك، فكل الشباب في غم وهم وكل النساء تبكي لحالتك. وإني لذارف دمعي بليلي داع من الله أن يزيل كربتك، فيا من أفرحت أناسا وأضحكت ستفرح ففي القريب فرحتك، وفي القريب ستعود معافا وستطل علينا بأبهى حلتك، وسيغدو ضياء وجهك مجددا وستطل علينا ببراقة ضحكتك. حارب مرضك بصمت كما هو يبتش بك ولهو غصتك، وادع ربك بالليل والصبح عسى أن يزيل الله محنتك، وكن ما استطعت قويا فإنه لا بد يخر بالعلاج قوتك. نسأل الله أن يعيدك سالما لنا ولكل من اعتاد رؤيتك، عسى أن يزال عنك الأذى وعبرة ستبقى للناس قصتك. عسى أن يزال عنك الأذى وعبرة ستبقى للناس قصتك.